اسمع تفرح، جرب تحزن. اسمع تفرح، جرب تحزن. يلي عم تاكل عم تشرب وبأي مطعم كنت، مندقلك منغنيلك ومنسهر نحن وانت. يلي عم تاكل عم تشرب وبأي مطعم كنت، مندقلك منغنيلك وبنسهر نحن وانت. مني الأكلات ذاتن والغنيات ذاتن، حتى السميعة ذاتن، لشو التغيير؟ مني الأكلات ذاتن والغنيات ذاتن، حتى السميعة ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تكدح يومي وبأي شغلة كنت، كأنه فكرك انه بكرة بيحمينا نحنا وانت. يلي عم تكدح يومي وبأي شغلة كنت، كأنه فكرك انه بكرة بيحمينا نحنا وانت. هن الأوادم ذاتن ما بيحميهن غير ذاتن، بيضلوا هن ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تطمح عالفاضي ومن أي ديانة كنت، المستقبل مثل الماضي والحاضر هو انت. يلي عم تطمح عالفاضي ومن أي ديانة كنت، المستقبل مثل الماضي والحاضر هو انت. ما هن الطوايف وبيجتمعوا مع ذاتن حتى يختاروا ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تنطر بالفي وتحت العريش كنت، شي علاقة رومانسية مع أحلى وأجمل بنت. يلي عم تنطر بالفي وتحت العريش كنت، شي علاقة رومانسية مع أحلى وأجمل بنت. هن البدايات والنهايات، حتى لو منن ذاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تحلم ليلي وبأي فرشة كنت، شي صبي هيفاوية تتنسى وينك انت. يلي عم تحلم ليلي وبأي فرشة كنت، شي صبي هيفاوية تتنسى وينك انت. هن الصبايا حتى البوسات، وبما انه هن ذاته، لشو التغيير؟ يلي عم تحصر أفكارك على أي محطة كنت، مهما تحصر مهما تحلل رح تبقى حيث انت. يلي عم تحصر أفكارك على أي محطة كنت، مهما تحصر مهما تحلل رح تبقى حيث انت. هن اللي بيحكوا وما بيسمعوا، خدهن على علاتن، لشو التغيير؟ يلي عم تسعى للهجرة وعلى أي دولة كنت، مهما تسعى أنا بالعشرة ببصم لك وين ما نزلت. يلي عم تسعى للهجرة وعلى أي دولة كنت، مهما تسعى أنا بالعشرة ببصم لك وين ما نزلت. هن البلدان شمالا وجنوبا شرقا وغربا ذاته، لشو التغيير؟ يلي عم تسمع دلوقتي ومفكر في شي جديد، طمن بالك هي هي ولا نوتة فيك تزيد. هن الأفكار والألحان حتى الموسيقى ذاته، لشو التغيير؟ هن الأفكار. زاتن، والألحان زاتن، حتى القفلات زاتن، لشو التغيير؟ آخر فكرة لأولادي وأيضا لأولاد الناس يلي حلم عم بيزهر حلم على العين والراس. آخر فكرة لأولادي وأيضا لأولاد الناس يلي حلم عم بيزهر حلم على العين والراس. بركي التغيير جاي على حظن هني جاي، رغما عن حزني جاي، إن شاء الله التغيير جاي على ايدن هني جاي، كرمال عيونن جاي، إن شاء الله التغيير. بركي التغيير جاي على وجهن هني جاي، لو مهما طال جاي، إن شاء الله التغيير، إن شاء الله التغيير. مسروقة ها؟ أكيد مسروقة. برافو برافو، تصبحوا على خير.